هنا يقف الملك العظيم رمسيس الثاني في استقبالك بشموخ يليق بحضارة مصر وعظمتها. هو ليس مجرد متحف عادي، وإنما هو المتحف الأكبر في العالم بما يليق بالحضارة الأعظم في التاريخ. المتحف المصري الكبير يرتبط بواحدة من عجائب الدنيا السبع، وهي الأهرامات المصرية، بممشى سياحي يصل طوله إلى كيلومترين، ويعرض أكثر من 100,000 قطعة أثرية تمثل عصور مصر المختلفة، بما يمثل أضخم تجمع للحضارة المصرية القديمة، مع لافتات تشرح كل قطعة باللغة المصرية واللغة العربية والإنجليزية ولغات أخرى. المتحف المصري الكبير بمثابة حلم تحول إلى واقع، أيقونة مصرية عالمية تبرز آثار مصر إلى العالم بأكمله، بطرق عرض جديدة تجعل الزائر يعيش في العصر الذي يراه بسيناريو متحفي يليق بكل حقبة زمنية وآثارها. في هذه الحلقة نستعرض أهمية مشروع المتحف المصري الكبير وتفرده، كيف سيجمع بين أركانه أكثر من 100,000 قطعة أثرية، أبرز كنوز الحضارة المصرية الأثرية التي ينفرد المتحف بعرضها، وتعامد الشمس على وجه الملك رمسيس الثاني معجزة تتحقق من جديد. يقع المتحف المصري الكبير غرب القاهرة بالقرب من أهرامات الجيزة، وقد اختير هذا الموقع ليكون هذا المشروع الضخم شاهداً على عظمة مصر في الماضي والحاضر والمستقبل، حيث تم تصميم المتحف ليكون أكبر متحف للآثار في العالم، يعرض حضارة واحدة وهي الحضارة المصرية القديمة. ويتناولها من فترة ما قبل الأسرات إلى العصري اليوناني والروماني، إذ تبلغ مساحته 500,000 متر، ويحتوي على أكثر من 100,000 قطعة أثرية من العصور المصرية القديمة واليونانية والرومانية. تم بناء المتحف بواجهة على شكل مثلثات تنقسم إلى مثلثات أصغر في إطار رمزي للأهرام، وتستطيع من خلاله رؤية الأهرامات الثلاثة من خلال نافذة في نهاية درج عظيم محفوف بتماثيل مصرية عملاقة. تم تنفيذ المشروع على 3 مراحل رئيسية، وخلال عام 2010 تم افتتاح المرحلة الثانية من المشروع التي تشمل مركز الترميم الذي يضم عدداً من معامل الفحوص والتحاليل، مثل معملي الميكروبيولوجي والميكروسكوب الإلكتروني الماسح، بالإضافة إلى معامل الصيانة والترميم مثل معمل صيانة المومياوات ومعمل الأخشاب ومعمل الأحجار ومعمل الخزف والزجاج والمعادن. والمرحلة الأخيرة وهي إنشاء صالات العرض المتحفي ومتحف الدارسين ومركز المؤتمرات والسينما والمكتبة الأثرية ومتحف الطفل. كما يضم المتحف مكتبة للكتب النادرة ومخازن للآثار، ومبنى المؤتمرات الذي يضم قاعة ثلاثية الأبعاد ومركزاً ثقافياً وساحة مطاعم رئيسية وممشى تجاري ومحلات تجارية. أما بالنسبة للساحات الخارجية فتضم متحف مركب الشمس ومجموعة من المطاعم والعديد من الحدائق التي تحوي الأشجار التي عرفها المصري القديم.
يبدأ مسار الزائر للمتحف برؤية ميدان المسلة المعلقة الذي يعرض فيه أول مسلة معلقة بالعالم، ويرى أمامها الواجهة المهيبة للمتحف، حائط الأهرامات بعرض 600 متر وارتفاع 45 مترا. يدلف منها الزائر إلى داخل المبنى الذي يتألف من كتلتين رئيسيتين هما مبنى المتحف، وهنا تقف أول قطعة أثرية وهو الملك رمسيس الثاني مرحباً بالزائرين. ثم يبدأ مسار الزيارة الطبيعي، وهو بداية من الدرج العظيم والذي يضم ما يقرب من 72 قطعة من أهم وأكبر الآثار المصرية لملوك مصر، والتي تبلغ مئات الأطنان. ثم الخمس قاعات الأساسية أبرزها قاعة الملك توت عنخ آمون، ثم 3 قاعات للتسلسل التاريخي للحضارة المصرية من فترة ما قبل الأسرات إلى العصري اليوناني والروماني. مع تقديم المتحف تجربة معايشة واقعية متكاملة لذوي القدرات الخاصة، وزيارة جميع الأنشطة باستخدام كل الوسائل المتاحة من المشايات المتحركة والمنحدرات، لتأكيد اهتمام المتحف بالعمل على تحقيق كود الإتاحة لجميع الزوار. تم تصميم المتحف المصري الكبير ليستقبل سنوياً أكثر من 5 ملايين زائر، وتضم ساحة العرض الرئيسية تمثال الملك رمسيس مرحباً بالزائرين، وعمود مرنبتاح، والدرج العظيم الذي يحتوي على 94 قطعة أثرية نادرة بشكل منظم ومجهز بشكل دقيق، حيث مكان كل قطعة أثرية يعد مشروعاً في حد ذاته نتيجة ما تتطلبه كل قطعة، سواء من درجات حرارة أو نسب إضاءة. وتضم القطع الأثرية في الدرج العظيم التابوت المصنوع من الجرانيت الوردي للملك رمسيس، والذي يزن حوالي 6 أطنان، وتمثالاً للملك أمنمحات الثالث مصنوعاً من البازلت الأسود، وعمودي الملك سحرراع من الجرانيت الوردي محفوراً عليهما خرطوش الملك سحرراع يصل طول كل منهما حوالي 6 أمتار، بالإضافة إلى لوحة من الحجر الجيري للملك إخناتون. ويركز سيناريو العرض المتحفي للدرج العظيم على الملوك والآلهة، وينقسم ل4 أقسام. يتناول القسم الأول كيف يتم تصوير الملك ونحته في الأعمال الفنية، ولماذا بعض القطع كبيرة الحجم في حين تكون أخرى أصغر. أما القسم الثاني فيركز على منزلة الآلهة، ويشمل نحت الملوك خلال مشاركتهم الطقوس الدينية، إضافة إلى الركائز والأعمدة وغيرها من العناصر المميزة للمعابد التي شيدت للآلهة بتكليف من قبل الملوك. ويركز القسم الثالث على العلاقة بين الملك والآلهة، سيتضح ذلك من خلال النحت ثلاثي الأبعاد. ويركز القسم الرابع على حماية جسد الملك بعد الموت والخلود والعالم الآخر. تضم قاعة الملك توت عنخ آمون كنوز الملك مجتمعة لأول مرة بعد 100 عام من اكتشاف مقبرته، حيث يشهد عرض المجموعة بالكامل بواقع 5640 قطعة.
وكانت بعض القطع غير مؤهلة للعرض، ولكن بمجهود مميز استطاع قسم الترميم في المتحف صيانة وترميم القطع الأثرية للملك والاستعانة بصور حقيقية للمقبرة من وقت فتح المقبرة على يد هوارد كارتر عام 1922 لإعادة القطع الأثرية كاملة إلى ما كانت عليه وكما تركها المصري القديم من آلاف السنين. حيث استقبل المتحف المصري الكبير قطعا أثرية نادرة من مجموعة الملك توت عنخ آمون، منها 3 مراكب خشبية رمزية والبوق والسيف المعقوف ورأس اللوتس ومجموعة الألابستر الفريدة، وكذلك السرير القابل للطي والذي يعتبر أول سرير قابل للطي في العالم. إنجاز غير مسبوق في تنفيذ المسلة المعلقة في المتحف المصري الكبير، حيث جرى نقلها من منطقة صان الحجر إلى المتحف المصري الكبير لإقامتها أمام المدخل الرئيسي للمتحف المصري الكبير وفي البهو الخارجي على مساحة تبلغ 28,000 متر مربع، والذي يعد أول ميدان لمسلة معلقة في العالم، حيث يقف متن المسلة على لوح زجاجي تحت قدميه مستقرا فوق قاعدة المسلة، فإذا ما رفع الزائر بصره إلى أعلى رأى حينئذ جسم المسلة وبه الخرطوش النادر الذي يحمل اسم الملك رمسيس الثاني، وذلك بعد أن ظل محجوبا مخفيا عن الأنظار لأكثر من 3500 سنة. حينئذ يأتي التواصل البصري والوجداني بين عين الزائر الواقف في المسافة بين قاعدة المسلة على الأرض وبنيانها المرتفع فوق الرؤوس، وهو إحساس إنساني فريد يحدث لأول مرة. يضم المتحف المصري الكبير تمثال رمسيس، والذي ستتعامد عليه الشمس وعلى وجهه محاكاة لتعامد الشمس على وجهه في معبد أبو سمبل في الأقصر، حيث استطاع المهندسون المصريون من تحقيق معجزة علمية نفذها المصري القديم منذ آلاف السنين، وهو تعامد الشمس على وجه الملك رمسيس الثاني كل عام مرتين، يوم مولده ويوم تتويجه ملكاً. ويأتي لها السياح والزائرون من كل دول العالم ليصبح بذلك الملك الذي لا تغيب عن وجهه الشمس منذ أكثر من 3000 عام، وبذلك سيكون لدينا ظاهرتان لتعامد الشمس، إحداهما في معبد أبو سمبل والأخرى في المتحف المصري الكبير. وقد استغرق الأمر عاماً كاملاً من الدراسات الفلكية والحسابات الهندسية الدقيقة لتصبح الفكرة حقيقة. يضم المتحف المصري الكبير متحفاً خاصاً مجهزاً بأحدث الأساليب العلمية والتكنولوجية الخاصة بالعرض المتحفي، وكذلك بأحدث تقنيات التحكم في الحرارة والرطوبة والإضاءة، وذلك لضمان توفير أقصى حماية ممكنة للمركبين خوفو الأولى والثانية، والتي سميت بمركب الشمس، حيث يعد مشروع نقل مركب الملك خوفو من منطقة أثر الهرم إلى المتحف الكبير واحداً من أهم المشروعات الأثرية التي تهدف إلى الحفاظ على أكبر وأقدم وأهم أثر عضوي في التاريخ.
مركز ترميم المتحف المصري الكبير هو أكبر مركز للترميم في منطقة الشرق الأوسط من حيث الحجم والتجهيزات وعدد القطع الأثرية التي يتم العمل عليها، حيث أن الترميم هو واحد من أهم التحديات التي تواجه مشروع المتحف المصري الكبير، حيث يعمل مرمم الآثار في مركز الترميم التابع للمتحف على إعادة الملامح للقطع الأثرية وإعادتها إلى أصلها وقت اكتشافها وكما تركها المصري القديم، مستخدمين أحدث تقنيات ووسائل الترميم. كما حقق فريق الترميم بالمتحف المصري القديم إنجازاً غير مسبوق، ونجح في ترميم الصدرية الجلدية الخاصة بالملك توت عنخ آمون، وأيضاً قلادات الملك الجنائزية الذهبية المطعمة بالأحجار الكريمة منذ اكتشافها على يد عالم الآثار الإنجليزي هوارد كارتر عام 1922، مشيراً إلى أن هذه القطع كانت تعاني من التلف الشديد، حيث كانت هناك الكثير من التحديات التي تواجه عملية الترميم، خصوصاً مجموعة آثار توت عنخ آمون، فلم يعرض بالمتحف المصري بالتحرير إلا حوالي 2000 قطعة، لكن فريق المرممين المتميز استطاع التغلب على هذه التحديات بالأسلوب العلمي الدقيق ليتم عرض القطع الأثرية كاملة، بالإضافة إلى تابوت توت عنخ آمون والذي تم نقله إلى المتحف الكبير من مقبرة الملك الشاب بالأقصر، علماً أن عالم الآثار الإنجليزي هوارد كارتر مكتشف المقبرة حاول نقل التابوت لكنه فشل، ليبقى التابوت في المقبرة قرابة 100 عام، وهو ما أثر على حالته نتيجة البخار الناتج من الزيارات السياحية. كما قام معمل الأحجار في مركز الترميم بالمتحف بترميم تماثيل حجرية وجداريات يرجع تاريخها للدولة المصرية القديمة، تمثل الحياة اليومية للمصري القديم من مظاهر الاستماع والاستمتاع بالموسيقى والصيد وشكل المراكب، مع الاهتمام بالألوان المختلفة والدقة في رسم الأشخاص. معلومات تعرفها لأول مرة عن المتحف المصري الكبير. المتحف المصري الكبير هو البيت الجديد للملك المصري الذهبي الملك توت عنخ آمون، حيث تعرض آثاره كاملة بالمتحف. حصل المتحف المصري الكبير على 3 شهادات اعتماد المواصفات الدولية القياسية الأيزو في نظامي إدارة كل من البيئة والجودة ونظام إدارة السلامة والصحة المهنية، وهذه هي المرة الأولى من نوعها على المستوى الدولي والإقليمي التي يحصل فيها متحف على هذه الشهادات ال3 خلال أقل من 60 يوما. سيكون المكان متاحا للجميع، ويتم التواصل مع الزوار قبل التحرك من منازلهم من خلال موقع إلكتروني من أجل تسجيل موعد زيارتهم دون أن يضطر أي زائر إلى الوقوف أمام شباك التذاكر. نجح مهندس المتحف المصري الكبير في تحقيق تعامد أشعة شروق الشمس على وجه تمثال الملك رمسيس الثاني داخل مقره الأخير في بهو المتحف المصري الكبير لتصبح الفكرة حقيقة. قاعدة تمثال الملك رمسيس الثاني صممت بشكل فريد لتعطي إيحاءً بأن التمثال الذي يصل وزنه إلى 83 طناً يطفو على المياه. الدرج الكبير يمكن صعوده على الدرج العادي أو بالمشايات الكهربائية، والزوار لن يشعروا بالإرهاق أبداً، ويعتبر من أهم القاعات الأساسية في المتحف، فيمكن مشاهدة التماثيل الملكية والاطلاع على علاقة الملوك بالآلهة ومشاهدة عناصر أثرية ضخمة.
الحدائق التي يتم زراعتها في منطقة المتحف محفوفة بالأشجار التي كانت معروفة عند المصري القديم. يعمل المتحف المصري الكبير على استخدام تقنية الهولوجرام للمرة الأولى لعرض كنوز الملك توت عنخ آمون أمام الزائرين والقطع الأثرية المختلفة، وتسمح عروض الهولوجرام للزائرين بمشاهدة المئات من القطع الأثرية، ومن أشهرها القناع الذهبي الشهير للملك توت عنخ آمون، وأخرى لم تعرض من قبل للجمهور. إذن نحن الآن على موعد مع التاريخ لمعانقة الحضارة المصرية في مشهد إنساني بديع وصورة متفردة غير مسبوقة. وبعد أكثر من 5000 سنة تجتمع كنوز الحضارة المصرية القديمة تحت سقف صرح واحد كالذهب، قد يخفي الزمن شيئا من بريقه، لكنه يتوهج في عروق المتيم بتفاصيله. بات المتحف المصري الكبير أعظم مؤسسة ثقافية حضارية أثرية في القرن 21، بطلها الأول الملك الذهبي توت عنخ آمون، أما بطلها الثاني الإنسان المصري، فهو من يبني الحضارات عبر التاريخ بأسراره ورموزه، والذي يحفل دوما بمعادلات النجاح لمن يحسن صياغتها لتصبح قصصا خالدة حيرت عقول العالم في أسرار الحضارة المصرية، لتصبح هدية للإنسانية تتوارثها الأجيال، وتبقى الشاهد الصادق والخالد على تاريخ الأمم والشعوب.